السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبط لنا j'aime les vidéos يخبط لنا j'aime. كيما راكم تشوفوا نجيب لكم بيجو 208 Active année 2013، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 178 الف، couleur gris souris، فيها climatisation، l'habillage ESP، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، alarme frein accident، jantes alliage، feux de jour، vitres électriques. مولاها قالك السيارة معاودة chaîne جديدة، raccord في ال capot، moteur 10/10، suspension 10/10، سوموه 120 مليون. السيارة راهي ولاية البليدة من بوفاريك بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 49 49 66 55. عندنا سوزوكي سويفت ديزاير année 2014، moteur essence 1.2، 85 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 179 الف، couleur blanche، فيها climatisation، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، jantes alliage، vitres électriques، سوموه 110. السيارة راهي ولاية Alger من باب الزوار. رقم الهاتف 06 96 48 09 45. عندنا فاو V5 année 2014، moteur GPL 1.3، la boîte manuelle، ماشية 200 ألف، couleur noire، فيها climatisation، l'habillage ESP، radar de recul، vitres électriques. طلب فيها 85 مليون، négociable، فيها مساعدة. السيارة راهي ولاية Alger من باب الزوار. رقم الهاتف 05 50 62 26 91. نروحو لكيا بيكانتو بوب année 2014، moteur essence 1.2، la boîte manuelle، ماشية 220 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'habillage ESP، alarme، feux de jour، vitres électriques. مولاها قالك فيها جنبها على نظافة. طلب فيها 115، négociable. قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي ولاية سكيكدا. رقم الهاتف 07 78 47 63 00. نروحو لشيري كيو كيو année 2012، moteur essence 1.1، 68 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 130 الف، couleur gris، فيها climatisation. مولاها طلب فيها 53 مليون، négociable، فيها مساعدة. اللي عجبته يتواصل مع مولاها وي négocier معاه. السيارة راهي ولاية Alger من عين بنيان بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 78 88 17 70. نروحو لمحبوبة الجماهير سوزوكي ماروتي 800 année 2011، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 136 الف، couleur bleu nuit، فيها l'avant côté gauche وال capot على نقاوة. الموتور قالك مليح، ما يسخن ما ينقص. سموه 53 مليون. السيارة راهي ولاية Alger من ولاد فايت بالضبط. رقم الهاتف 05 56 19 78 14. خوتي تفرجوا الفيديو حتى النهاية parce que مازال كاين بزاف سيارات ومازال كاين les affaires. واللي مازال ما خبطنا j'aime les vidéos يخبطنا j'aime. نتمنى توصلنا الفيديو ل1000 j'aime ان شاء الله. واللي مازال ما فعلش الجرس يفعل الجرس بعد ما يشترك باش يلحقوا الفيديوهات هو الاول. كيما راكم تشوفوا راني جبت لكم رونو كليو Campus Extrême année 2014، moteur essence 1.2، 16 valves، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 286 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'habillage ESP، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، alarme، jantes alliage، feux de jour، vitres électriques. مولاها قالك فيها masque avant والزوج بيبان. طلب فيها 115، اخر كلمة. السيارة راهي ولاية برج بوعريريج. رقم الهاتف 06 65 44 73 18. تنساوش توصلونا الفيديو ل1000 j'aime ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا راني جبت لكم سيات ايبيزا لوكا année 2011، moteur essence 1.4، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشيه 280 الف، couleur blanche، فيها la clim. سواه 112 مليون. اللي عجبته يتواصل مع مولاها. السيارة راه ولاية سوق راس. رقم الهاتف 06 66 48 28 75. Citroën C Elysée année 2013، moteur essence 1.2، 72 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 208,000، couleur gris. مولاها قالك ما فيهاش صبيغة، سيارة نظيفة بزاف، zéro zéro peinture، فيها موتور محطوط جديد يمشي 10 على 10. قالك سومها 107. السيارة راهي ولاية تيارت. رقم الهاتف 07 94 07 94 54. نروحو Kia Picanto Pony année 2008، moteur essence 1.2، 84 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 226,000، couleur blanche، فيها climatisation هادي خاوتي، la basse clim، فيها deux ailes avant، suspension 10 على 10، série تاع بنوات جدد. قالك مولاها السيارة راهي ولاية بومرداس، سموه 86 مليون. رقم الهاتف 05 59 78 15 57. الزوالي اللي حاب يخدم، راني نجيلكم DAF AS4 mini truck، 2 متر 50، année 2011، moteur essence 1.1، 53 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche، سموها 69 مليون، ماهيش بعيدة. قالك مولاها السيارة راهي ولاية سكيكدا، من سيدي مزغيش بالضبط. رقم الهاتف 07 99 11 05 81. خوتي، نتمنى توصلنا الفيديو ل1000 j'aime ان شاء الله باش تدعموني نزيد نجيبكم سيارات افضل وباسعار افضل ما راحش نلقاهم في بلايص واحد اخرين. واللي مازال مشترك في القناة يشترك ويفعل الجرس، واللي مازال ما خبطنا j'aime يخبط لنا j'aime للفيديو. تفرجوا الفيديو حتى النهاية، مازال كاين سيارات ومازال كاين les affaires. خوتي، نروحو للعملاق الألماني Volkswagen Golf 6 année 2010، moteur essence 1.6، 102 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 309,000، couleur noire، فيها climatisation. مولاها قالك سومها 105. السيارة راهي ولاية سيدي بلعباس من باد. مولاها قالك سومها 105. مولاها قالك سومها 105. السيارة راهي ولاية سيدي بلعباس من بن باديس بالضبط. رقم الهاتف 06 63 12 18 01. عندنا Ford Mondeo année 2010، moteur diesel 2.0، 115 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 300,000، couleur gris، فيها climatisation، radar de recul، direction assistée، frein supérieur، vitres électriques. مولاها قال كان نبيعو ولا نبدل، طاب فيها 110، négociable. السيارة راهي ولاية Alger. رقم الهاتف 05 56 60 51 03. خاوتي، مازال كاين سيارات، تتفرجوا حتى النهاية وخبطونا j'aime. كما راكم تشوفوا، راني نجيب لكم Hyundai Eon GLS année 2013، moteur essence 1.0، 62 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 276,000، couleur gris argent، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، vitres électriques. مولاها قالك فيها voile، طال فيها 70 مليون، négociable، فيها مساعدة. السيارة راهي ولاية البويرة. عندنا Renault R4 année 87، moteur. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 72 27 24 29. آخر كلمة، قالك سيارة تاع الزوالي واحد أخرى، Volkswagen Golf 2 année 85، moteur essence 1.3، 55 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 345,000، couleur blanche، فيها 25 مليون، négociable، فيها مساعدة. اللي عجبته يتواصل مع مولاها وي négocier معاه. السيارة راهي ولاية Alger من رغاية بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 79 47 22 41. سيارة تاع الزوالي، اللي عجبته يتواصل مع مولاها. السيارة راهي ولاية سيدي بلعباس من بن باديس بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 99 04 07 26. عندنا سيارة تاع الزوالي بيجو 404 année 85، moteur essence، la boîte manuelle bien sûr، couleur beige. مولاها هكاك السيارة نقية، ما فيهاش accident، la tôle مليحة، محرك يمشي 10 على 10، suspension 10 على 10. قالك هو سوموه 44 مليون وماهيش بعيدة. قالك السيارة راهي ولاية عين الدفلة من مليانة بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 73 33 14 35. الزوالي اللي حاب يخدم، غادي نجيب لكم Renault Kangoo année 2001، moteur diesel 1.9، 65 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 300,000، couleur blanche. La tôle فيها في زوج، واحد محطوط وواحد مبنتر، قالك مولا طال فيها 66 مليون. السيارة راهي ولاية سطيف. رقم الهاتف 06 57 53 13 42. خوتي نتمنى توصلونا الفيديو ل1000 j'aime ان شاء الله، ادعمونا باش نجيبو لكم سيارات افضل وباسعار افضل ما راحش تلقاوهم في بلايص واحد اخرين. واللي مازال مشتركش يشترك في القناة ويفعل الجرس ويخبطنا j'aime للفيديو. واللي باغي يبيع السيارة تاعو يتواصل معنا وراح نديروها له في الفيديو الجاي. واللي راح يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق وانا راح نديرها في الفيديو الجاي. خوتي راه نقص التفاعل بزاف بزاف في القناة، ما على باليش علاش. ما تنساوش تخبطونا j'aime للفيديو. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو، انتظرونا في فيديو الجاي اليوم في المساء. رانا نديرو لكم فيديوهات يوميا، نتوما ما عليكم غير الدعم. خوتي ما نطولش عليكم، تهلاو في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.